مرحبا بكم متابعي قناة تعرف أكثر. أدعوكم للتعرف أكثر على أشخاص لاقوا حتفهم بسبب رهاب الأماكن المغلقة. ينتج الموت لأسباب عدة، على أنه في بعض الحالات يكون الموت بطيئا جدا ومؤلما ومروعا، فمن السيء جدا أن ينتظر الإنسان مصيره المحتوم بسبب الاختناق والمجاعة والعطش، ففي هذه الحالات يكون الإنسان أقرب إلى الموت منه إلى الحياة. وما يخيف الناس كثيرا ويؤدي إلى الموت أحيانا الأماكن المغلقة، خاصة إذا ما كان الشخص يعاني من رهاب الأماكن الضيقة، وهو محور موضوعنا اليوم، حيث سنرصد عددا من الحالات التي انتهت بشكل مأساوي بسبب الأماكن المغلقة والضيقة. عالق في المدخنة. على الرغم من أن الخوف من الأماكن المغلقة لا علاقة له بسانتا كلوز، إلا أن كثيرا من الأشخاص حاولوا تقليده على ما يبدو، فكانت النتيجة أن علقوا في المداخن. ومن الأمثلة على ذلك عندما أشعل صاحب منزل المدفأة ليتفاجأ بصراخ شخص، وبعد إخماد النار اتضح أن ذاك الشخص كان لصا، وعندما وصل إليه رجال الإطفاء كان قد فارق الحياة. وفي حادثة أخرى شمت سيدة رائحة قوية قادمة من المدخنة، وبعد التحقق من الأمر اتضح أن صديقة صاحب المنزل حاولت التسلل إليه عبر المدخنة عندما كان في عمل في الخارج، لكنها علقت فيها وتوفيت. الغرق داخل السيارة. وفقا لإدارة السلامة المرورية على الطرق السريعة الوطنية في الولايات المتحدة الأمريكية، فقد شكلت حالات غرق سيارات الركاب 94% من وفيات السيارات بين عامين 2004 و2007، وتركزت في ولاية فلوريدا وكاليفورنيا وتكساس ولويزيانا وكارولينا الشمالية. إحدى تلك القصص اجتياح مياه فيضان سيارة أحد قضاة محكمة المقاطعة عندما كان في طريق عودته إلى المنزل، وقد تمكن القاضي من الاتصال بزوجته للحصول على المساعدة، لكن المياه لم تمهله لوصول فرق الإنقاذ إليه، فسرعان ما طغت عليه وعثرت الشرطة على جثته في السيارة المغمورة بالمياه. الرمال المتحركة. على الرغم من أنها نادرة الحدوث، إلا أن حالات الوفاة بسبب الرمال المتحركة لا تزال تسجل حتى يومنا هذا. في يوليو من العام 2015 فقد رجل في 50 من العمر في تكساس، وعثر على سيارته متوقفة بالقرب من نهر، حيث كان يسبح في كثير من الأحيان، ولم يظهر بحث الطائرة العمودية شيئا. وبعد 4 أيام عثر على جثته عالقة من قدميه في الرمال المتحركة على ضفة النهر. الكهوف. حاول الطالب في كلية الطب جون إدوارد البالغ من العمر 26 عاما استكشاف ممر غير محدد في كهف نوتي بوتي، لكنه علق هناك، وحاول العمال تحريره من شلال 30 مترا تحت السطح، لكنهم لم ينجحوا، ولا تزال جثته هناك حتى اليوم، لأن الوصول إليه أمر مستحيل. وقد تم التوصل إلى اتفاق لإغلاق الممر بشكل دائم، وصدر فيلم عن الحادث بعنوان The Last Disc. داخل المصعد. تم العثور على جثة امرأة متحللة في الصين في مصعد بقيت فيه شهرا كاملا، ولم يبلغ أصدقائها أو عائلتها عن فقدانها، ويبدو أنهم لم يكونوا على دراية باحتجازها، حيث إنها بقيت محتجزة داخل المصعد بسبب وجود مصعد آخر في المبنى وإهمال صيانة هذا المصعد. وبعد شهر من الواقعة اكتشفت جثة السيدة. الثلاجة. قد يكون الأمر غريبا، لكن هناك أشخاص ماتوا بسبب الثلاجات. ففي جاميكا كوينز احتجز طفلان في ثلاجة قديمة تركت في الفناء الخلفي لمنزلهما، حيث قررت فتاة تبلغ من العمر 3 سنوات وشقيقها البالغ من العمر 4 سنوات الدخول إلى الثلاجة لأسباب غير معروفة. وبعد 3 ساعات من البحث وجدهما جدهما فيها، ونقلهما إلى المستشفى، وهناك أعلن وفاة الطفلين. هناك عديد من الحوادث المماثلة التي أدت إلى الوفاة بسبب الأماكن المغلقة، حيث علق أشخاص في أماكن ضيقة دون أن يدري عنهم أحد شيئا، حتى فارقوا الحياة بشكل مأساوي.